السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو تلفاز سوني 22 بوصة LED به مشكل سأوصله بالكهرباء. لاحظوا فقط اللمبة الأمامية الحمراء، لمبة الباور، تومض مرتين ويبقى التلفاز على هذا الوضع لا يقلع. إذن هذا هو مشكل التلفاز. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل، وعلى حسب الجدول ما يعرف بجدول الأخطاء الخاص بسوني برافيا، الليد الأمامي عندما يومض أو يعمل فلاش مرتين فالمشكل من الباور سبلاي على حسب ما مكتوب في الجدول، وبالتحديد من 12 فولت، من جهة 12 فولت به ايرور. لنكتشف. سأوصل التلفاز بالكهرباء. نأخذ المالتيمتر، وضع سالب المالتيمتر هنا في القطعة الحديدية. كما تلاحظون هذه المكثفات من خلالهم سوف نفحص الجهود. إذن هنا لا يوجد جهد، ولكن علينا بالضغط على زر الباور من الأزرار أو من الريموت. لاحظوا 24 فولت هي اختفت. نضغط مرة أخرى تظهر 24 فولت، يعني تختفي لأن الكنترول أصدقائي يكتشف بأن يوجد مشكل في أحد مكوناته ويفصل بطبيعة الحال. المكثفة الثانية لا يوجد جهد. نضغط على زر الباور. لاحظوا هنا تظهر 5 فولت وتختفي في هذه المكثفة الأخرى. هنا تقريبا 12 فولت. لاحظوا يعني تظهر لي على الباور سبلاي. أعتقد بأنها جيدة، ولكن رغم هذا سوف أقوم بعمل خطوة لكي أتأكد أكثر، وهي بتشغيل الباور سبلاي. نشغلها يدويا، أي بربط البين الأون مع البين ستاند بي لكي تكون الباور سبلاي في وضع مفتوح دائما، لا تفصل. إذن سأفصل الكهرباء. إذن سنبحث هنا في هذا الكونيكتر هذا على كلمة on off. ها هي، لاحظوا هنا مكتوب on off. هذا هو on off، وجهد ستاند بي 3.3 فولت. ها هي، سوف أوصلها مباشرة مع بين on off. إذن سأوصل السلك الأبيض مع السلك البرتقالي. السلك البرتقالي فهو ل on off والأبيض ل stand by. إذن سنستعمل السلك على هذا الشكل ونوصل الأبيض مع البرتقالي. إذن على هذا الشكل نرجع السوكيت أو الكونيكتر في مكانه. إذن سنوصل الكهرباء مجددا. إذن نأخذ المالتيمتر. إذن لنرى الجهود الآن. لا يوجد شيء، ربما هذا السلك لم يكن موصول جيدا. الآن 24 فولت ها هي ثابتة. هنا 5 فولت جيد. هنا حوالي 12 فولت، 11 فولت فاصلة 75 ملي أمبير، تقريبا 12 فولت. أعتقد بأن الباور سبلاي أصدقائي جيدة، لا مشكلة فيها، عكس ما يقولون في جدول الأخطاء
الخاص بسوني برافيا. للإشارة ذلك الجدول لا يكون يعني دقيق يعني في أغلب الأحوال. ما سوف أقوم به الآن أصدقائي، سوف أحاول تشغيل إضاءة الخلفية. سوف أشغل يعني الدرايفر ليد حتى هو أشغله يدويا لأرى، لأن بعض الأحيان أصدقائي ربما يكون مشكل إضاءة ولهذا التلفاز لا يقلع. فلهذا سوف أتأكد من الدرايفر ليد وحتى أيضا من الليدات، أي إضاءة الخلفية ككل هل هي شغالة في التلفزيون أم لا. كما تلاحظون هذا السوكيت هذا فهو خاص بالإضاءة، هذا فقط خاص بالإضاءة بحيث يوصل التغذية للدرايفر ليد، وهي عبارة عن 24 فولت. هي مكتوبة 24 فولت. أيضا مكتوب هنا ديمر فهو الخاص بالتحكم في الإضاءة. إذا سوف نأخذ يعني هذا، لاحظوا هنا مكتوب بي ال وهو اختصار لكلمة باك لايت، وهنا اون، هنا يعني مكان تشغيل الباك لايت بحيث تأتيها إشارة من الكنترول وتشتغل. إذا سوف نحاول يعني إدخال إشارة الأون يعني يدويا، وهي سوف أقوم بإزالة هذا السلك هذا. لاحظوا هنا بي ال اون. إذا هذا السلك، هذا السلك الأزرق سأقوم بإزالته، ومن ثم أشغل إضاءة الخلفية. تابعوا. إذا كما تلاحظون الآن فصلت هذا السلك الأزرق الخاص بعملية الأون. سوف ألمسه بيدي وألاحظ إن كانت يعني الإضاءة سوف تشتغل أم لا. لاحظوا من خلال هذه الجوانب. إذا سألمس السلك هذا. لاحظوا عندما لمسته ها هي الإضاءة، رأيتم؟ أو يمكننا يعني وضع المالتيمتر على وحدة قياس الدايود هكذا، ونقوم بوضع هكذا المالتيمتر. لاحظوا الآن إضاءة هي شغالة، رأيتم؟ عندما أفصل تنطفئ، هي عندما أوصل، رأيتم؟ إذا إضاءة التلفزيون الدرايفر ليد والليدات فهي يعني جيدة، ولكن الباور سبلاي أيضا جيدة، ولكن التلفاز كما تلاحظون لا يقلع، تبقى فقط هذه اللمبة يعني توميد. الآن سوف أنتقل إلى المرحلة الموالية، وهي بفحص الجهود على المذر بورد، على البطاقة الأم. فتابعوا. إذا سنفحص الجهد على هذه الملفات هنا. لاحظوا نأخذ المالتيمتر، نفحص في هذا الملف هنا. هنا 1.1 فولت، هذا 1.7 فولت، هنا 3.3 فولت، هنا 5 فولت. إذا الملفات هنا كلها يعني بها جهود، أي هذه الاي سيات، وهي تكون محول دي سي إلى دي سي، وتكون خافضة للجهد. مثلا هنا تدخل 12 فولت، لاحظوا ها هي 12 فولت، ويحولها الاي سي عبر هذا الملف إلى 5 فولت. إذا الجهود في المذر بورد يعني جيدة. ما سوف أقوم به الآن هو تفقد الفلاشة أو الإبروم للتلفزيون لأرى إن كان يعني واصل له جهد أم لا. ففي الغالب هذا أصدقائي أعتقد بأنه مشكل سوف يكون في السوفت وير، والله أعلم. المهم سوف أزيل هذه القطعة الحديدية هنا. يوجد المعالج البروسيسور، وحتما سوف نجد الفلاشة أو إبروم التلفزيون هنا. تابعوا. إذا كما تلاحظون هذا هو بروسيسور التلفزيون، وهذا عبارة عن إبروم، هذا ليس فلاشة SPA، فهو إبروم. سوف نلاحظ إن كان يعني به داخل له يعني تغذية. المفروض أن نجد يعني 3.3 فولت داخل له. إذا هذا هو البين الخاص بالتغذية، لاحظوا موجودة 3.3 فولت.
والبروسيسور أكيد به تغذية، به حرارة ضعيفة، فهو يتغذى كما تلاحظون هنا 1.1 فولت، فهي لتغذية البروسيسور. هذا المعالج لنرى الرامات، الرامات 1.7، لاحظوا داخل 1.7 إلى الرامات. إذن أصدقائي أعتقد بأنه كما قلت مشكل سوفت وير، ولكن عليكم أن تعرفوا شيء بالنسبة لهذا التلفاز سوني برافيا. فالسوفت وير الخاص بهذا التلفزيون ليس موجود هنا في هذا الإبروم. أي سوفت وير، عندما أقول سوفت وير أي نظام تشغيل التلفزيون. فهذا التلفاز فهو يحتوي أيضا على نظام تشغيل، يعني كالحاسوب. هنا راه العملية أصدقائي كالكمبيوتر. إذن الفلاشة أو السوفت وير، الفلاشة التي تحتوي على سوفت وير أو نظام تشغيل التلفزيون فهي موجودة داخل هذا الآي سي. هذا الآي سي مدموج فيه أصدقائي المعالج وكارت الشاشة، أي كارت الجرافيك. الاي سي او المعالج المسؤول عن اخراج يعني اشارة الصورة لكابل الفي دي اس، يعني اشارة الفي دي اس مدموج هنا، ومدموج يعني عدة يعني دوائر الكترونية، ومن بينها يا اصدقائي الفلاشة التي تحتوي على سوفت وير او نظام تشغيل التلفزيون. وهذا الإبروم هنا فهو موضوع أو مركب هنا فقط للذاكرة، للحفظ. فمثلا إن غيرنا يعني في إعدادات التلفاز، مثلا أصدقائي إن أطفأنا التلفاز على قناة معينة، كنا نتفرج على قناة معينة بمستوى صوت معين، طفأنا التلفاز، فصلنا على الكهرباء، عندما نقوم بتشغيله يشتغل على نفس القناة التي انطفأ عليها، وعلى نفس مستوى الصوت، وعلى نفس مستوى الإضاءة، على نفس مستوى الألوان. يعني جميع هذه التغييرات التي نقوم بها يعني من خلال الريموت فهي كلها يعني تخزن هنا في الإبروم. فالإبروم أصدقائي في هذا التلفزيون يعني التلفاز ككل لا يقلع أو يعمل بوت من هذا الإبروم، فهو يعمل بوت من فلاشة داخلة في هذا الاي سي هنا. إذن الإبروم ليس له علاقة بسوفت وير التلفاز، ولكن قد يكون هو سبب المشكل. فسوف نقوم يعني بعمل خطوة. كما قلت هذا الإبروم فهو مركب فقط للتخزين للذاكرة. ما سوف أقوم به الآن هو إزالة هذا الإبروم ووضعه في المبرمجة، وأقوم بمسحه مسح تام، أقوم بفرمطته وأركب في التلفاز وأجرب مجددا، ربما سوف يقلع التلفاز. فكما قلت أصدقائي، فعليكم أصدقائي أن تعرفوا شيء عن أجهزة سوني. فأجهزة سوني يعني أبسط مشكل يكون في مكوناتها فالتلفاز لا يقلع، يبقى فقط يومض في كما رأيتم. فاحتمال أن يكون يعني خلل في هذا الإبروم، والخلل الذي سوف يكون أي قد يكون يعني امتلأ على آخره، وقع فيه مشكل من نوع ما، مثلا احتمال أن يكون يعني به مشكل. فعندما نقوم بإفراغه ونركبه سوف يتضح لنا كل شيء. فتابعوا أصدقائي. وللإشارة هذا الآي سي ليس فلاشة اس بي اي، وأيضا كذلك هذا الآي سي هذا أعتقد بأنهم منظمات للجهد. المهم سوف نزيل هذا الإبروم، ندهن القليل من الفلاكس. إذن بعد إزالة الإبروم، ما رأيكم أصدقائي أن نقوم يعني بتجربة، وهي بتشغيل التلفاز أو إيصال الكهرباء الآن
بدون إبروم. لنجرب لنرى إن كان سوف يظهر تغيير، ولكن قبلها سوف أزيل هذا السلك الذي عملته هنا، هذا، وأركب هذا السلك الأزرق الخاص بالإضاءة، سوف أركبه في مكانه ونلاحظ هكذا. إذن لنوصل الكهرباء، بسم الله. لاحظوا أصدقائي الآن لم تعد اللمبة يعني تشتعل، لقد تحولت الآن أو اشتغلت الآن الخضراء. رأيتم يوجد هنا تغيير، ولكن إضاءة الشاشة أو إضاءة الخلفية غير شغالة. إذن هذا يدل أصدقائي على أن هذا الإبروم هو سبب المشكل. أرأيتم؟ سوف ألاحظ يعني الجهود. الباور الآن في وضع يعني تشغيل. ضروري أن نعرف هذا أو نفهم هذه المسائل أصدقائي. لاحظوا هنا، لاحظوا موجود جهد، يعني الباور سبلاي الآن في وضع أون. سوف أعيد يعني فصل الكهرباء. فصلت الآن الكهرباء، سأشغل مجددا. لاحظوا لم تشتغل الحمراء أو الخضراء. ننتظر قليلا. رأيتم الآن اشتعلت الخضراء. إذا كما قلت لكم سوف أقوم يعني بمسح هذا الإبروم، أعمل له فورمات ونرى. تابعوا. إذن سأفصل الكهرباء الآن. سأخذ هذا السوكيت الخاص بالإبروم، نأخذ الإبروم. إذن علامة الآي سي سوف نجعلها في اتجاه السلك الأحمر في السوكيت. السوكيت يعني مسبقا كان مركب فيه إبروم وقد نسيت فيه يعني. إذن نركب الإبروم على هذا الشكل هكذا، ونركبه في المبرمجة. سوف أستعمل هذه المبرمجة ال RT 809 F. على هذا الشكل. الآن سأركبها في الحاسوب ونتابع باقي المراحل. الآن سأربط المبرمجة مع الحاسوب عن طريق كابل ال USB. نأخذ البرنامج الخاص بالمبرمجة. إذا نعمل كليك على هذه الخاصية، نعمل كليك هنا. الإبروم فهو 16 بيت وسعته 32 كيلو بايت. إذن سأختار 24256. إذا كما تلاحظون البرنامج تعرف على الإبروم، هي 32 كيلو بايت. نضغط على هذه الخاصية ونعمل كليك على هذه الخاصية إيراز. الآن سوف يتم يعني مسح الإبروم بشكل تام. إذا كما تلاحظون لقد انتهى، مكتوب هنا إيراز سوكسي. إذا لقد تمت فرمطة الإبروم بشكل تام. الآن سأقوم بتركيبه في التلفاز ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. تابعوا.
جيد. الآن سأقوم بتوصيل الكهرباء ونرى. إذن بسم الله. الآن تشعلت الخضراء مباشرة. سمعتم الآن رنة إقلاع يعني تلفزيونات سوني. الإضاءة الآن شغالة. الآن التلفاز كما تلاحظون لقد أقلع. رأيتم أصدقائي؟ يعني مشكل غريب. وفي الجدول قالوا لك بأن المشكل من الباور. على العموم علينا التعامل دائما مع الأجهزة تلفزيونات سوني وشارب، يعني الأجهزة اليابانية فكلها يعني تقريبا نفس النظام. علينا أن نتعامل معها بذكاء. إذا كما تلاحظون التلفاز رجع لوضع المصنع. إذا نختار اللغة هكذا، وهنا ندخل الكود. هنا إلزامي علينا أن ندخل الكود، أي كود يعني تختارون، باستثناء أو ما عدا الأصفار. الأصفار غير مقبولة كما تلاحظون. إذا ندخل مثلا 888. نعيد، نضغط اوكي. اذا نختار هنا قال لك يعني هل يعني مود المنزل او مود او شوب يعني المتجر. نختار المنزل. هنا يقول لك هل تريد يعني ادخال القنوات، يعني ليبدأ البحث في القنوات. يعني نتخطى هذه الخاصية حاليا. نضغط اوكي. اذا كما تلاحظون الان التلفاز اشتغل بشكل جيد. ملحوظة الان اشتغل على قناة تي اف 1، فهي قناة فرنسية. مثلا نختار قناة، لاحظوا ان فرانس 2. يعني هذه القنوات أصدقائي لا تسجل يعني في الإبروم، فيمكن لديها يعني إبروم آخر تسجل فيه، أو تسجل في إبروم أو في الفلاشة المدموجة يعني مع البروسيسور. إذن هذا من هذه النقطة هنا يتضح لنا بأن الإبروم، ذلك الإبروم الذي قمنا يعني بمسحه مسح تام، ليست له علاقة يعني بتخزين القنوات أو شيء، فقط له علاقة بتخزين يعني الإعدادات. مثلا لو دخلنا هنا إلى الميني واخترنا مثلا غيرنا في الصورة، غيرنا في الصوت إلى آخره، فهذا كله يعني يخزن في الإبروم الذي قمنا يعني بمسحه، ومستوى الصوت إلى آخره. لو في هذه اللحظة أصدقائي قمنا يعني بإزالة الإبروم مرة أخرى من التلفاز ووضعناه في البرنامج واستخرجنا منه نسخة، سوف نجده يعني مليء بأكواد البرمجة الخاصة بهذه المسائل التي قمنا الآن بتغييرها. مثلا الدخول إلى هذه المسائل، الصوت، اختيار اللغة في الأول. إذا أتمنى أن تستوعبوا هذه المسائل. الآن أصدقائي نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل. مع السلامة.